بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية لكم جميعا، مرحبا بكم مرة أخرى معنا. أتمنى الجميع يكون بخير وعلى خير في أحسن الأحوال. قبل ما غادي نبدا هذا الفيديو أبغي نوجه واحد الكلمة الإخوة الجزائريين اللي تيجيو، واحد الناس اللي هما قليل الأدب، تيجيو تيطيحوا الكلام، المهم تيعايروا تيقولوا بزاف د الحوايج اللي هي حشومة ما خصهاش تقال، ولكن ماشي مشكل، عادي من الأخلاق ما عندنا ما نديرو لهم. راه باش تضيعوا وقتكم، لأن دوك التعاليق راه تنسوبريميها في واحد ثانية ما كاملاش، تنسوبريميها يعني تضيعوا وقتكم. فقط حاولوا تهتموا بالشؤون ديالكم وبعدوا منا حنا، راه ما تمشوش نقلبوا عليكم، فانتم تجيو. واما بالنسبه للاخوه حتى الجزائريين المرحب بهم اللي تيجيو تيقدموا النقد، شحال من واحد تيقدم النقد تيقدم فكره باداب، ماشي مشكل، مرحبا به. فقط الاداب والاحترام، مرحبا بك. تبقى تقلل الكلام وتطيح الهضره، غتسبريما تضيع وقتك وصافي. دائما في اطار هذا القضيه الوطنيه الصحراء المغربيه والمستجدات ديالها والتشويش اللي تعرض له مجموعه ديال المنابر الاعلاميه، خصوصا بعد الاعتراف ديال الولايات المتحدة الأمريكية بالصحراء المغربية واستيادة المغرب على الصحراء ديالو. فيعني تلاحظوا أن تويتة وحدة ولا هذيك التغريدة في تويتر ديال ترامب نزفات 40 سنة ولا 45 سنة ديال الصرف والبطخ وتضييع أموال الشعب الجزائري، اللي قصر المرادية والنظام العسكري تيصرفوا على البوليزاريو بسخاء والدعم، تيصرفوا هنا وهنا وتيعطيو رشاوي في مؤتمرات ومنابر إعلامية وتيشريو قنوات وتيشريو ديمام. يعني مجموعة ديال الأمور وثروة كبيرة مشات لأكثر من 500 مليار دولار اللي تصرفات في هاد 45 سنة، اللي الشعب الجزائري أولى بها باش يديروا البنية التحتية ديالهم. وحاجة واحدة أخرى، راه حتى باسم القضية ديال البوليزاريو وهاد واحد كلمة حق أريد بها باطل، اللي تيدعي مناصرة الشعوب المستضعفة إلى غير ذلك. راه بهذيك اسم القضية تيشرقوا مجموعة ديال الثروات ومجموعة ديال شحال الملايين ديال الدولارات تتسرق باسم القضية الصحراوية كما تيسميوها. وكما قلت لكم كلمة حق أريد بها باطل، فكما سبق وقلنا أنه لو كان تيناصروا بصح القضايا العادلة وهادي وتيحاولوا ينصروا الشعوب المستضعفة، فمثلا الكردستان، علاش ما تيناصروا الكردستان؟ كردستان حتى هي في حاجة ليهم، ومجموعة ديال الدول واحدة أخرى كشمير إلى غير ذلك. مهم هذا ماشي موضوعنا، فقط سلطنا الضوء على هذه النقطة. فكما قلنا نرجعوا للموضوع ديالنا اللي عنده علاقة بالاتفاق الأمريكي المغربي في قضية الصحراء، لأنه ما غاديش يقتصر فقط على الاعتراف بسيادة المغرب على الصحراء ديالو. شفنا أيضا أن من النتائج ديالو أن شركة جوجل ولات تدير الخريطة كاملة، وهذا حتى هو انتصار دبلوماسي وانتصار المغرب وانتكاسة الأعداء الوحدة الترابية. وما غاديش تحبس حد هنا، فالجديد اللي كاين ولا هو ان القوات الامريكيه ولا الولايات المتحده الامريكيه غدير واحد القاعده عسكريه على غير القواعد العسكريه اللي منتشره في مختلف انحاء العالم، اوروبا كامله، وكاين في السعوديه، وكاين القاعده ديال السيريه اللي كاينه في قطر، بالاضافه للقاعده ديال انجيريك في تركيا. يعني مجموعه ديال القواعد العسكريه كاينين في العالم منتشرين. فهما الولايات المتحدة الأمريكية غادي دير واحد القاعدة عسكرية في المغرب. هاد القاعدة العسكرية في المغرب شنو يستافد منها المغرب؟ واش هي بالنسبة للمغرب إيجابية أو لا سلبية؟ شنو هما السلبيات وشنو هما الإيجابيات؟ فموازاة مع الاعتراف بالسيادة المغرب على الصحراء ديالو، يعني الولايات المتحدة الأمريكية والقنصلية اللي غادي دير في مدينة الداخلة، فهي تتهدف إلى استثمار. الهدف ديالها رقم واحد هو الاستثمار، يعني جلب مستثمرين أمريكيين خصوصا في الطاقة المتجددة، وأيضا الثروات الباطنية. راه كاين الغاز في الصحراء، ومجموعة ديال المسائل واحدة أخرى، واحد احتمال حتى ديال الذهب وبعض المعادن. يعني هاد الاستثمارات اللي تجيبها الولايات المتحدة الأمريكية، فهي من وجهة نظر ديالهم خصها واحد الحماية عسكرية. هاد الحماية العسكرية اللي تديرها درع باش تدير القاعدة العسكرية ديالها. يعني ما بين الفوائد اللي يستفيد المغرب هو أنه احتمال بعد أن قاعدة روتا الأمريكية اللي كاينة في إسبانيا، كاين واحد الخلاف، لأن إسبانيا مبغاش
تفاهم معاهم باش يديروا. هما عندهم 4 ديال البوارج، بغاو يديروا 6، وأيضا إضافة مجموعة ديال الجنود. كله هنا واحد الاتفاقيات ما تفاهموش. الاتفاق كاين من 1988 وغيتسالي في 2021. فهنا المغرب دخل على الخط وخلاهم يديروا قاعدة هنا باش غادي تحول، حتى غادي يخفف الضغط الإسباني على المغرب، لأن الضغط الإسباني على المغرب قوي. فمثلا الولايات المتحدة الأمريكية تستعمل إسبانيا كورقة ضغط في قضية الصحراء. فاش غتحيد القاعدة وترجع للمغرب، المغرب غادي يولي هنا نقطة لصالحه ماشي ضده. بالإضافة أن إذا كانت قاعدة عسكرية فهي من واحد الناحية مزيانة للجميع في المنطقة، لأن ما غاديش يمكن يكون هناك هجومات ويعني حتى داك التسلح غادي ينقص التسلح، وغادي يولي السلام لا علينا لا على الجيران. لأن في الحقيقة رغم الحقد ديالهم والمشاكل اللي تيديروا، فأغلبية المغاربة ما تيبغيوش الشر وما تيبغيوش إراقة الدماء. لأن سبق وقلنا وتنعاود نقولها، راه الدماء اللي غادي تحرق سواء ديال جبهة البوليزاريو مرتزقة ولا ديك العصابات البوليزاريو اللي انهم عقلهم صغير وعديمي العقل وما تيفهموش، وبإضافة إلى النظام العسكري اللي هو مستبد ورجعي وعنده عقلية الستينات وما زال تيأمن الحرب الباردة، ما مشاش مع التطورات الجديدة. تعرفوش ان الدماء اللي تراك في الاخر راها نفس الدماء، يعني في الاخر دماء اسلاميه. وهادشي هو اللي تنهربوا منه وما تنبغيوش، هما هادشي اللي ما تيفهموش. كما سبق والحسن الثاني كاينه واحد المقوله تيقول فاش كان في واحد الحوار تيتحاور مع شي صحافي، سولو قال له الا دار فيك جارك الشر قال له ندير فيه الخير، قال له لا عاود دار فيك الشر قال له ندير فيه الخير، قال له لا عاود دار فيك الشر قال له ندير فيه الخير، قال له حتى داك الصحفي ولا سول الحسن الثاني قال له حتى لاين، قال له حتى الخير ديالي يغلب الشر ديالو. فهذه هي الاخلاق ديال المغاربه. والصراحه حتى مجموعه ديال الجزائريين صراحه ما غاديش نكرههم، كاينين الناس اللي هما ما باغينش هاد المشاكل وتيهربوا منها وتيقولوا ان هاد القضيه ديال الصحراء المغربيه اللي وهذا النزاع اللي هو كاين فهي خلقها الجزائر وقلناها، والجميع كاع العقلاء تيقولوا انه تيرجع للمنطقه المغاربيه بصفه عامه بالسلب، يعني ما كاينش النفع فيها فقط التفرقه. وحتى واحد الوزير خارجيه سابق ديال تونس مؤخرا في واحد الحوار واحد البرنامج 9 دقائق تتعرضه واحد القناه التونسيه، فهو تحدث على ان الصراع ما باغيينوش صحراوي، باغياه الجزائر، وان اللي خلق المشكل في الوضع لا المغرب لا تونس راه هي الجزائر. يعني فكل شيء كاين اجماع في المنطقه على ان النظام العسكري هو اللي تيخلق الفتن وتيخلق مجموعه ديال المشاكل في المنطقه. وبعد الببغاوات والذباب الالكتروني تيهضروا وتيناديو بالحرب وتيامنوا بهذيك الصوره اللي تيسوقها لهم شنقريجه واللي تابعين له ان الجزائر اقوى قوه في المنطقه والدوله العظمى وزيد وزيد. نفس الشيء كان تينطبق على مجموعه ديال الدول ولكن في الاخر تيظهر انها مجرد واحد النفاخه تثقب بالزربه. فهذا هو اللي تصور لهم وتصحابهم الحرب النزهه، ولا تصحابهم المغرب راه لقمه صائغه تاكلوه غيديروها في فمهم وياكلوها. تعرفوش ان الجيش يضحك عليهم وان هذيك القيادة تضحك عليهم، وما تعرفوش انهم شحال مرة تقلبوا وكاين واحد الفضيحة واش هما في اخبارهم ولا لا، ان روسيا بعث لهم واحد الخردة، بعث لهم طيارات مسبوقين على اساس انهم طيارات جدد. بالاضافة ان بعض المنشقين من الضباط اللي تيهضروا شحال مرة قلتها انهم قطع الغيار تيهزوا من طيارة لطيارة، والصيانه ما كايناش، وبزاف د الحوايج حنا ما تسوقنا هذيك شؤون داخليه، ولكن هما تيجبدونا وتيخليونا نهضروا كما قلت وتنعاود. راه الاعلام ديالهم ما تيخلاش من الهضره علينا، وحنا حنا لحسن الحظ والحمد لله ان ما تنجبدوهمش. فمن جهه جهه تنتمنى هاد الصراحه، لان اللي خص يكون هو هاد الغضب يتحيد ويرجعوا للعقل ديالهم باش المنطقة تعيش في أمن وأمان. والحمد لله الصحراء في مغربها والمغرب في صحرائه. وبعد الناس اللي تيهضروا وتيقول لك استفدتوا وهضره بزاف تنقول لهم الصحراء عند المغرب. المغرب تيستغل الثروات، تنجبدوا الفوسفات من الفوسفوكرا خدامين، الداخله فيها السياحه غادا مزيان، معبر الكركرات غادي تيدخل تندوزو السلعه ديالنا بخير وعلى خير.
الثروات البحرية والمياه الدافئة اللي كاينة في بارباس. اللي متعرفش بارباس هو واحد المنطقة بحرية ما بين المغرب وما بين الداخلة وموريتانيا. هذه فيها أجود أنواع الحوت، وزيد وزيد ولله الحمد، اللهم أديم نعمة. وتحية لكم جميعا، وتحية لجميع أفراد القوات المسلحة الملكية المرابطة في الحدود. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.